أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم ما أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون إنهم إليهم لا يرجعون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ختم قادیان شریف قادریہ غوثیہ محبوبیہ بانوا. تمام جملے 5 مرتبہ پڑھے جائیں گے. ہر جملہ پہلی بار بتانے کے لیے پڑھا جائے گا جس کا شمار نہیں ہوگا. اس کے بعد تمام جملے ہم آواز ہو کر 5 مرتبہ پڑھیں گے جبکہ صورتوں کے شروع میں صرف نام بتائے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم.
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة فاتحة شريف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة ألم نشرح. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة إخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا مفتح الأبواب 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 يا مفتح الأبواب. اللهم يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب
يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب اللهم يا كافي المهمات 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 اللهم يا دافع البليات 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 اللهم يا شافي الأمراض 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 اللهم يا حل المشكلات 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 اللهم يا جواد المنعم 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 اللهم يا مجيب الدعوات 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 اللهم يا حي يا قيوم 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 اللهم يا ذا الجلال والإكرام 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 اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا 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 اللهم يا أرحم الراحمين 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 يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا حبيب رحمة للعالمين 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 يا شفيع المذنبين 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. درود حاضری شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد عین العنایت کنز الہدایت امام الحضرت امین المملوکت چراغ الہلال ناصر الملال سلطان الطریقت برہان الحقیقت زین القیامت شمس الشریعت شفیع الامم یوم القیامت سراج العالمین اللہ عاصمہ و جبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وسدرۃ المنتہی مقامہ وقاب قوسین او ادنی مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود والموجود والمقصود موجوده والموجود معبوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى امام المتقين اسفل الاسفياء سيدنا محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين انيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتكين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وإتراته وبارك وسلم عليه وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. درود مصطفیٰ شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی زین النبیین بحبیبہ المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ومن علی المؤمنین بنبیہ المجتبی الصلاة والسلام علی رسولہ سیدنا محمد خیر الورى المسير به من فوق العرش تحت الثرى لا تحت الثرى. الحمد لله على ما مضى الحمد لله على ما بقى والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الورى. مدحتك يا رسول الله صلى الله عليه نبي الأمي أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث تعالیٰ کے بعد ایک سیکنڈ کا بریک کیا کریں نا تاکہ دوسرے بھی شامل ہو جائیں کریں. جیسے المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. رسول سید الکونین والثقلین وامام القبلتین شفیع الامم فی الدارین فاتح اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. النبی المصطفى رسول سراج العالمین محمود مطیب اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام علیک یا رسول
رسول الله. السيد المعلى رسول النبي الخافقين وقاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أولى من عباد الله أفضلنا رسول نبي صاحب الدارين خادم مطيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر ناهي ناج طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أدانا رسول جد طيبين الحسن والحسين داعم مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. نبي مختار مرتد إمام الرسول مقتدى الأئمة مهديين هادي مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هدانا رسول بهداية الله تعالى مهدي الأمة من الضلالة مهتدي مطيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. حبيبنا رسول مهدي الأمة سيدنا محمد ورسول صفي حجة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. سيدنا محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله ومحبنا رسول كريم الله مردي حبيبنا رسول كريم مرتضى خليفة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام جو ہے نا وہ محبت سے پڑھا کریں، ایسے عشق کے ساتھ. سیدنا محمد احمد حامد محمود محبوب محب اللہ و محبنا رسول کریم اللہ مردی حبیبنا رسول کریم مرتضی خلیفۃ اللہ المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. رسولنا رسول على الدعام نبي طه ياسين قائم حامد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أميرنا رسول ونبي كريم سيدنا محمود سيدنا محمد رسول الله. سيدنا محمد رسول الله اسمه أحمد ناصر كليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. معيننا رسول ودر النبي الياسين إمام أمين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مصدقنا رسول وحبيب النبي مزمل بيان الرسول الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شاهدنا شافعنا رسول ونبي مدثر صاحب القرآن نور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان
يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مذكرنا رسول معطر الروح مطهر الجسم بار جواد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء مفخرنا رسول صاحب القرآن صاحب الفرقان صاحب الفرقان علي مكي شكور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله امام الاتقیاء ناصرنا رسول صاحب الكوثر مرب مدني منیر اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام عليك يا رسول اللہ. یہ لفظ جو ہے نا دعاد، یہ عربی میں پڑھیں تو دعاد ہوتا ہے، اردو میں فارسی اور اردو میں زعاد ہوتا ہے، اس لیے حضرت اللہ ہی ٹھیک لفظ ہے، ٹھیک ہے نا، حضرت اللہ نہیں. المستغاث یا رسول اللہ المستعان یا رسول اللہ الشفاعات یا رسول اللہ الخلاص یا رسول اللہ سراج الاولیاء دعونا رسول صاحب المیزان اوطاحی قریب اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. برهان الأصفياء رسول صاحب الوحي سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شفيعنا رسول مجزي مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله امام المؤمنین وزینۃ الانبیاء والمرسلین ووسیلتنا رسول خادم الفقراء حجازی نذیر اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ختم الانبیاء احمد وخاتم النبیین رسول ماحی الکفر والبدعة سیدنا محمد بن عبد اللہ المستغاث الى حضرت اللہ تعالی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صادقنا رسول مرسل متوسط الرسول متوسل الرحيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعات يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سيدنا رسول مستغيث مقتصد حليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أغثنا يا رسول الثقلين أنت حق مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله المشفع يا رسول الله
واعظنا رسول ورسوله المجتبى صاحب الرسالة أول قديم حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أكرمنا رسول صاحب الشريعة وكاشف الغمة آخر عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أهل التقوى وبرهان الأتقياء رشيدنا رسول صاحب الطريقة شفاء فصيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مدرج بشير نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. إمام الأمم مقدمنا رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. كبيرنا رسول صاحب الجنة طاهر كريم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سند العاصين رسول صاحب الجنة فارغ جهنم سلطان تهامي مؤمن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أنت ولينا رسول صاحب الشفاعة باذل باطن خليل الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شفيع عامنا رسول صاحب التاج والمعراج محلل بإذن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب حاشر النبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أفضل من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مبشرنا رسول صاحب البيت عامر كعبة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم غني الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد
نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وفي الدارين صادق رسول صاحب القيامة ناطق بالحق شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مشفع الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم النبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله نبي الرحمة سابق رسول صاحب الدارين حريص على الطاعة رؤوف الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيد الجن والإنس نبينا رسول صاحب الأمة والنعمة هاشمي كرامة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله خادم الحرمين وجد الحسنين وصاحب قاب قوسين رسول حبيب قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مقربنا رسول إلى رحمة الله تعالى 100,000 صلاة وسلام ورحمة وبركة على أكرم الأنبياء والأصفياء خاتم رسول الله سيدنا محمد رسول الله المصطفى وحبيبه المرتضى وصفيه المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعليا الوفي أسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله عنها والحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعد والسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح والعشرة المبشرة وسائر الصحابة والخلفاء الراشدين والتابعين من أهل السماوات وأهل الأرضين رضوان الله عليهم أجمعين أسألك أن تغفر لي ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي الطاهر الزكي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها القدم وتفك بها الكرب صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله يا من بيدك مقاليد السماوات والأرض يا من بيدك مفاتيح السماوات والأرض يا من بيدك خزائن السماوات والأرض يسر لي يا الله خزائن السماوات والأرض كلها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وزد يا رب على سيد العرب والعجم وإمام مكة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع الأسرار والجود والحكم سيدنا وسندنا وهادنا ومهدنا ومولانا ومولى الثقلين بالقاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم ومولانا مولى الثقلين بالقاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم زاده الله شرفا وكرما وبرا ورفعة ومحبة وتعظيما يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ بيدي المدد المدد يا حبيب الله المدد المدد يا نبي الله
المدد المدد يا خليل الله المدد المدد يا صفي الله المدد المدد يا سيدنا محمد بن عبد الله المدد المدد يا عروس الخافقين المدد المدد يا جد الحسن والحسين المدد المدد يا أمين الأمة المدد المدد يا ختم المرسلين المدد المدد يا شفيع المذنبين المدد المدد يا رسول رب العالمين المدد المدد صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام بحضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے کھڑے ہو جائیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين السلام. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين السلام. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين السلام. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين السلام. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. تشریف رکھیے. شجرہ شریف بطریقہ واسطہ خواجگان قادریہ غوثیہ محبوبیہ بانوا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون أصلها ثابت وفرعها في السماء. يا إله العالمين يا أنت خير الراحمين. رحم فرما اپنی ذات کبریا کے واسطے. فضل کر یا رب ہمارے حال زبو پر رحم کر. ڈال ہم مالودہ عیسیاں پر رحمت کی نظر. تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز.
ہم سراپا معصیت پر کر درے افضال باز، تجھ کو دیتے ہیں تیرے جود و سخا کا واسطہ، فضل کا، رحمت کا، بخشش کا، عطا کا واسطہ، تیرے رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں، اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں۔ ہم کہیں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتے ہیں سفارش کے لیے۔ صدقہ سید محبوب علی شاہ نور اللہ کامل ولی، مقتدا پیشوا رہنما کے واسطے، مرشد کن ہو اللہ شاہ صلی علی کے طفیل، تبارک شاہ بسم اللہ نوا کے واسطے، واسطہ شاہ گلاب و یتیم شاہ اولا یقین، شاہ تقی اور مظفر شاہ سخا کے واسطے، اولا حسین شاہ وہاب حاجی قاسم کاملین، شیخ قادر شاہ حلیم پارسا کے واسطے، خواجہ نحنیان سیف اللہ بیراگ شاہ، حسن شاہ عبد الجبار رہنما کے واسطے، منبع جود و سخا نور الحق عین اللہ شاہ، شیخ محی الدین قادر غوث الورا کے واسطے، ابو سعید و ابو الحسن یعنی علی اور ابو الفرح عبد واحد شیخ شبلی باصفا کے واسطے، حضرت جنید بغدادی سری سکتی عرفان بحر معروف کرخی داؤد تائی شاہ خدا کے واسطے، پیر کامل حبیب عجمی شناسائے سر حق، خواجگان حسن بصری پیشوا کے واسطے، والد حسن و حسین زوج بطول حضرت علی مشکل کشا مرتضی شیر خدا کے واسطے، واسطے سید الثقلین محشر شفیع المذنبین، یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین، یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین، یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ہمارے دل رکھ دائماً ذاکر بذکر اسم ذات، آل اور اصحاب احمد مجتبیٰ کے واسطے، وقت نزاع بائمہ دنیا سے اٹھانا اے خدا، اور کلمہ طیب ہو زباں پر آخری شفا کے واسطے، قبر میں آرام ہم کو ابتدا سے ہو عطا، مرشدان دین پاک مصطفیٰ کے واسطے، کر دعا مملوء عصیاں ہم سب کی یہ مستجاب، خواجگان قادری غوث الورا کے واسطے۔ حزب البیر شریف اردو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلندی والے، عظمت والے، حلم اور دانش والے، تو میرا رب اور کیسا اچھا، تم پر بھروسہ کیسا اچھا، جس کو چاہے نصرت دے، تو ہے غالب قدرت والا۔ تجھ سے رحمت کی امید ہے میری، سن لے فریاد، اپنی حفاظت مجھ کو دے، حرکت ہو تو فضل میں تیرے، چپ کر ہوں غوش میں تیرے، بولوں کچھ تو تیرا سارا، چاہوں کچھ تو اس میں سارا، شک کی الجھن وہم کی دھڑکن، الٹے سیدھے زن کی آفت، الٹے سیدھے زن کی آفت، سب ہیں دل کے پردے کالے، غیب کے در پر ڈالے تالے، ان سے بچا لے ان سے بچا لے، دیکھ تو تیرے مومن کیسے آن پڑے مجدھار کے اندر، زیر و زبر ہے ان کی حالت کشتی ان کی ڈوبی ڈوبی، جھوٹے منافق اور وہ بحری جن کو دعوت اس سے ٹہری، بیری جن کو دعوت اس سے تحری، بولے تو چولے تجھ پہ مارے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیارے کی ہنسی اڑائے، اور کہے سب جھوٹ تھا وہ جس کا وعدہ رب نے کیا، بس پکے کر دے قدم ہمارے، اور بھیج دے ہم پر اپنی نصرت، کر دے مسخر موجوں کو، جن سے روحانی بحر میں ہے جیسے کہ جس سے روانی بحر میں ہے، جیسے کہ ہم مسخر دریا کو، موسیٰ علیہ السلام نبی کے آگے آگ کے شعلے اڑتے ہوئے، ابراہیم علیہ السلام نبی کے آگے بوجھے، جیسے لوہے پتھر کو داؤد علیہ السلام نبی نے موم کیا، جیسے تیز ہواؤں کو شیطان اور جنوں کو سلیمان علیہ السلام نبی نے زیر کیا، کر دے مسخر ہم پر بھی عرشی فرشی دریا سب، ملک کبھی ملکوت کبھی اور دنیا کے موجود کبھی، اے میری یکتا مالک کل کر دے مسخر حشر کو، کا پکاروں ہاں پکاروں کیا پکاروں، یا ان میں دیکھو کس پر تیرا سواد، ہم کو مدد اچھی نظیر ہم کو فتح دے، شفاعت بخش دے ہم کو بخشش والے، رحمت کرے رحمت والے، رزق عطا کرے، اچھے راستہ راستہ بتا دے، ہدایت کا پنجہ ہٹا دے، ظالم کا بگڑی ماری واہ بنا دے، اپنے گھر کی ایسی وعدے، رحمت تیری جوش میں آئے گئے بھی خزانے کو بھی لٹائے، ہم کو اٹھائے اپنے کرم سے زندہ رہے، ہم پورے من سے دین میں اپنے پکے رہے، اور دنیا میں بھی سچے رہے، اخرا کا بھی دھیان رہے، سالم کے مان رہے، تجھ میں قدرت سب کچھ ہے، تو اچھا ہے سب کچھ ہے،
مولا مولا اور بھی سن ہمیں نرکن تو باقن کاموں میں ایسا نہیں ہوا ایسا جیسے پانی ہو دلوں کے رات ساتھ رہے جسموں پر بھی یاد رہے دین سلامت دنیا بھی کرور فقط باہر بھی پردیس میں تو دم ساتھ میں اور دیس میں تو عمر آسمان جتنے اسلام کے دشمن ہیں کہہ رہے جو ان کے لگے جن سے ان کے چہرے میٹے ایسا کہ سب پر واضح لینا پائے اپنی جگہ سے کر سکے کہ وار نام پر ایسی قدرت ہم کو تاکر اندہ کر دے تاکہ جمنون آنکھوں میں اور قصد کریں گے چلنے کا تو کیسے چلیں گے سیدھا رستہ جب دن اس سے ساتھ رہے تو دشمن کیا ساکھ رہے ایسا تو میں اس کا ہم کہتی کری کرنے میں آگے بڑھنا پیچھے دے دکھدا میں بس بڑھ کے میرے ساتھ کہا آپ یاسین صلی اللہ علیہ وسلم کا یار آپ جن کو کیا قرآن حکیم خاتون جی نے مرسلہ اور آیا کے واسطے لے جاتا ہے مطلب صلی اللہ علیہ وسلم کو دین عزیل صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈرایا کرتے تھے کہ افسر قوموں کو وہ قومیں جو بھول میں تھی جن کے بڑوں کو خوف نہ تھا غفلت میں جب دیکھا ان کو عقل میں جگہ جو پورا افسر کال کیا اور دل سب کے مان لیا پھر اس پر بھی ضدی من کرا تو یہ کیا چاہ رہا ہے ڈال دی ان کی گردن میں باری باری توپ پر ریٹ ہوتا ہے جو پہلے گردن کا جو قید رکھے آگے ان کے پیروں اور پیچھے ان کے پیروں میں ایسے گرے دیکھ سکے نہ دنیا کو شکل پر پرکار پر سوائے کی مار پر دیر سے زندہ تیرے کر سکے مرجلت ان کی پوری کر جیسے انہوں نے سلم کیا توسین میم حامیم عین سین قاف قدرت مکمی مولا نے دو دنیا کو جاری کیا اور دونوں مل کر بیٹھے ہیں پھر برس کے اگلے دونوں کے ملنے سے ہم روک دیا آمین کام گرمی ہے نصر اب کی بھائی حامی خدا اپنے ٹھکانا جس کے انہیں نازل ہوئے جس خدا کو معاف کیا سزا میں پکا رحمی علیہ یعنی خدا واحد یکتا ہے اس گھر کو دیکھا کہ سب نے بسم اللہ کا دروازہ ہے تبارک کی دیواریں ہیں یسین کی برکت میں کفایا سعاد اس کی کفایت ہے حامیم عین سین قاف کی جب حمایت ہے نام خدا بس کافی ہے جب اس کا دامن تھاملی اور کی نظریں ہم پڑھ پڑی پھر کس کی قدرت آگے پر راج میں خدا کی ہم سے لے قرآن میں ایسا لکھا ہے پر محفوظ نوشتہ کہتا ہے اچھی فضل مولا کی جس کی ولایت ازلی ہے جس نے زمالہ نے کو بس اسی پر بھروسہ اپنا ہے نام ہے جس کے اثر ہے بڑھو سے تو میٹے اثر ساری گود اس کے بل پر اور رب ہمارا عزت اللہ حمد ساری اللہ کی رحمت اس کے رسولوں پر پاک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیارے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب یاروں پر اور سب گھر والوں پر رحمت والے مولا کی اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت التنا ادركنا یا رسول اللہ یا اللہ کریم اسی جا شریف کے سچے اور پاک ناموں کی برکت سے اور باوسیلہ قطب الکتاب غوث ثقلین غوث آدم حسنی حسینی محبوب ربانی سچ چشمہ عرفانی سید محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضور اکرم نور مجسم شفیع معظم امام الانبیاء تاجدار عرب و عجم حبیب کبریا حامی بے کسا وسیلہ عاصیہ سیدنا کریمنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہمارے حال پر رحم فرما یا اللہ کریم ہمیں بن بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ کریم جو کچھ ان اولیاء کرام کو عطا فرمایا ہمیں بھی عطا فرما یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف اور حضرت عام کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیۃ تحفۃ پیش کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جمیع انبیاء کرام اہل بیت اطہار صحابہ کرام تمام شہداء و صالحین اور بزرگان سلسلہ قادریہ غوثیہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ جملہ خاندانی طریقت کے بزرگوں اور کل مسلمان مردوں اور چھوٹے بڑے جو اس دنیا فانی سے رحمت فرما گئے ان سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص ہمارے مرشد فقیر سید محب علی شاہ غوث ہمارے رحمۃ اللہ علیہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اور ان کے اہل و عیال بیوی بچے بہن بھائی والدین مرید خلفاء استاد مرشد چھاننے ماننے والے فیض پانے والے جو کوئی بھی دنیا سے پردہ کرے گا ان سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص اس محفل پاک میں جتنے لوگ شامل ہیں ظاہر شامل ہیں باطن شامل ہیں آن لائن شامل ہیں صاحب خانہ شامل ہیں سب حضرات حاضر و غائب کے جو بالواقعی دنیا سے پردہ کرے گا ان سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اور بخشش فرما یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف کی برکت سے ہماری تمام مشکلات حل فرما ہماری ظاہری باطنی بیماریوں سے نجات عطا فرما یا اللہ کریم مخلوق کے ہر شر سے بچا کر اپنی حفاظت میں رکھ یا اللہ کریم ہم کو غیروں کے دروازے سے بچا کر اپنے دروازے سے ہر قسم کی نعمت عطا فرما یا اللہ کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحم فرما اور اصلاح فرما بالخصوص کشمیر و فلسطین کے مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرما یا اللہ کریم اس علاقے اس بستی میں رحم فرما اور یہاں کے رہنے والوں کو نیک بنا کر آپس میں اتفاق و اتحاد نصیب فرما اور یہاں سے ہمارے سلسلے کو مزید فروغ عطا فرما یا اللہ کریم جو لوگ محض آپ کے عطا سے دور نزدیک سے سفر کر کے تشریف لاتے ہیں یا خط یا فون یا آن لائن کمنٹ وغیرہ کے ذریعے آپ کی بارگاہ میں دعا کے لیے درخواست کرتے ہیں ان سب حضرات حاضر و غائب کی نیک دلی خواہشات پوری فرما کے ظاہری باطنی نعمتوں سے مالا مال فرما امین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انصرنا فإن خير الناصرين واغفر لنا فإن خير الغافرين
وارحمنا فإن خير الراحمين، وافتح لنا فإن خير الفاتحين، وارزقنا فإن خير الرازقين، واحفظنا أهلنا مالنا أولادنا والدينا أستاذنا مرشدنا مريدنا فإنك خير الحافظين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.